أكثر، هو إنه قناتي على اليوتيوب تخطت المليار مشاهدة بأقل من سنة واحدة بس. صرنا مليارين. اوه. بتعرف يعني كم مليون؟ 2000. المليار 1000 مليون. صح. أنا عندي 2000 مليون. أنا عندي 2000 مليون، عندي 2000 مليون، بس مش مهم والله العظيم، الرقم مش مهم، المهم حبتكم، الله يخليكم. صحيح إنه الأرقام ممكن تكون مقياس للنجاح، بس هي منا الهدف الحقيقي، هي ترجمة لحبكم لأستمر بتقديم أعمال بتليق فيكم أنتم. لهيك أنا مترجم نجاح ال social media وال digital على أرض الواقع. في عندي ناس بتلحقني إنه بتحبني، عندي شيء بدي أحكيه، عندي شيء بدي وصله، عندي موسيقى بتلمس القلب، بكتب لحن من زنعومة أظافري مثل ما بيقولوا. وكشاب من الوطن العربي عمره 22 سنة، رسالتي لكل شباب جيل اليوم: اشتغلوا، تعبوا، آمنوا بحالكم قبل كل شيء. النجاح منه إلا مفتاح لأبواب كتيرة، والحياة للي بيحب المغامرة. كونوا حالكم وما رح توصلوا إلا للي بتحلموا فيه. خلوا حلمكم ولد صغير بيكبر فيكم ومعكم وقدامكم، مثل ما حلمي بلش صغير وكبر بفضلكم انتم.